السلام عليكم، لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ بخير؟ شوفوا الخيرات ديال البلاد، تبارك الله. هانتوما الفلفله، هذه فلفله حارة، فلفله حارة. اليوم غادي ندير معكم الهريسه. دابا عندي هنايا، حيت شريت بزاف، راه فيها الصغيرة وفيها الكبيرة. هي حتى الصغيره، هاد الصغيرة كتكون حارة بزاف، وهاد الكبيرة كتكون شوية، شي حارة شي لا. المهم انا عندي هنا 2 كيلو ديال الفلفله حمراء، غنديرو معاها تومه. هذه التومه، عندي فص ونص ديال التومه. هادو دابا غادي نوريكم الطريقة كيفاش غادي ندير نخدمها.